خبز بالبصل أو مطابق، أكلة أردنية رمثوية خرافية. الدجاج رح نحتاج ربع كيلو بصل، الملح والفلفل الأسود والبهارات، شوية زيت زيتون. بندعك البصل مع البهارات والدجاج كتير منيح، وبعدين بدخله الفرن على حرارة 250 مئوية مدة ساعة كاملة. نص كيلو بصل، نص كوب زيت زيتون، ملح، فلفل أسود، كركم وكمون. بنقلبها على نار هادية ليستوي البصل ويدبل. بعد ما ارتاحت العجينة بقسمها لثلاث كور، وبالصينية بحط شوية زيت وبعدين بفرد العجينة، بحشيها بالبصل بهاي الطريقة، وبعدين ببدأ أطبق العجينة وبين كل طبقة وطبقة بحشيها بصل. بعد ما طبقت الثلاث خبزات بخليهم يرتاحوا 10 دقايق، بعدين بفرد كل واحدة على صينية وبخبزها على حرارة 220 من 7 ل 10 دقايق، بعدين بحمرها من الأعلى، زينها باللوز. ويا ريت بقدر أوصل لكم الريحة والطعم، عن جد بتشهي، لازم تجربوها.